اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. صباح الفل، صباح الهنا، صباح كل حاجة حلوة. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ازيكم يا احسن ناس؟ تعالوا نبدأ الفيديو كده ونسمي الله. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا عايزة اقول لأم طارق مبروك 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 يا ام طارق، مبروك براءة طارق، مبروك مبروك مبروك. فرحانة ليكي والزغاريط والزغاريط، فرحانة لفرحك، فرحانة لضحكك، فرحانة لزغاريتك، فرحانة لبهجتك، فرحانة لكل اللي جوه قلبك جوه قلبي بحق لا إله إلا الله. فرحانة فرحانة فرحانة. يا رب عقبال كده إن شاء الله تروح العمرة وتيجي بإذن الله، تروح وتيجي وتشوفوا له بقى عروسة. وخلينا نفرح الفرحة الكبيرة. احنا مع الفرحة الكبيرة إن هو يتجوز إن شاء الله ويجيب بنت الحلال شقته بإذن الله. بإذن الله ربنا يهدي لك حالك يا طارق بإذن الله يا ابني، ويكفيك شر طريقك وشر المستخبي. يا رب يكفيك شر طريقك وشر المستخبي. تعالي نشوف حلمية طلعت علينا امبارح الشطورة اللهلوبة، سنة أولى مطبخ، سنة أولى جواز. الفيديو كان روعة روعة روعة، حتة فيديو يا حلمية. عايزة أقول لك فيديو قسما بالله ما حصلش، كأنك أول مرة تعملي فيديو يا حلمية. الفيديو روعة. إيه الكرنب وإيه الأكل، الفرخة الجميلة طالعة. عايزة أقول لك المحشي كان يعني أنا عايزة أضرب إيدي في التليفون أتلافى محشي وآكل محشي. كان نفسي آكل محشي امبارح. لما شفت الفيديو أنا جنيت على حلاوة المحشي من منظره. كان ما شاء الله مع الفرخة الله أكبر. طبعا تعالوا نشوف عمكم السوقي كان منور الفيديو، منور الفيديو، الله أكبر عليه. شوفي على الفطرة، شوفي الناس اللي على الفطرة داخل. كريم سلم، هو داخل يسلم عليها. شوفوا النية، شوفوا النية الصافية. الواد اللي اسمه كريم ده يا حلمية حطيه في عينك. الواد ده طاهر، الواد ده صافي، الواد ده بيحبكم حب مفيش بعده، مفيش بعد الحب. يعني ما شاء الله ما شاء الله. احنا ما بنشوفش معاك الا كريم في كل فيديو. اما بيجي من الجيش بيجي بشوف في كل فيديو. فاوعي تنسيه في هديه، جيبي له هديه كده حلوه على قيمته، هديه قيمه على حبه بس لطارق، على حبه النظيف لطارق ابنك، على حبه النظيف ليكي. ما شاء الله ما شاء الله. يعني انا ما شفتش حد بيبقى معاكي قده هو. فاوعي تنسي كريم في هديه يا حلميه. تعالي عايزه اقول لك شد كرسي كده يا حلميه، شد كرسي واقعدي كده، اقعدي ارتاحي، جعسي، ارمي ظهرك وراك وارتاحي كده، وارفعي راسك حطها على الكرسي، وحطي التليفون قدامك وافتحي في اليوتيوب وشوفي حقك بيجي ازاي انت وقاعده وتفرجي كده. يعني مش تتفرجي وتقومي بعد كده، لا استني اللي جاي. كل اللي اتعمل فيكي بيظهر، ربنا بيجيب كل واحد بيردهوله. حقك بيترد يا حلمية، حقك بيترد انت وقاعده. شفت ربنا، شفت شخيرة اللي بتعمله وقالته طلعته، ربنا فضحها. اما ربك لبالمرصاد، اتفضحت، فضحتها بقت بجلاجل على اليوتيوب، فضحتها بقت بجلاجل في البلاد. المشكلة ان كل الفضايح دي عليها، وكل اللي طلع عليها ده كله. وعايزه اقول كلمتين. لسه حنان بنتها بتروح عنديها، ولسه شيران بيروحوا عنديها، ولسه عنديها. يا شيران عيب عليكي، يا شيران احترمي معاكي بنات، يا شيران عيب. ده اللي بيروح مكان بيتعاص بيتعاص زيه، ده اللي بيخش مكان متعاص بيتعاص زيه. ازاي يا ست روى تقولي كده؟ هقول لكم اللي بيخش مكان لا مؤاخذه زريبه فيها قرف، هدومه بتتعاص زي بتتعاص، وانت داخله مكان زريبه هتتعاصي. بتخشي هناك وبتروحي هناك عشان ايه؟ عشان ايه؟ ازاي تخشي وانت معاكي ولايه؟ وازاي تخشي وانت معاكي بنات؟ شوفي ربنا، شوفي ربنا يا شيران، شوفي ربنا يا شيران. يا ما وقفتوا، يا ما عملتوا معاه عند في عند في عند، وقفتوا مع الشخصه دي وقعدتوا تدخلوا لها وتروحوا لها عند. بتعندوا مين؟ انتوا بتعندوا نفسيكم، انتوا كنتوا بتعندوا نفسيكم، انتوا كنتوا بتضحكوا على نفسيكم. يعني كل بني ادم بسمعته سابقاه، كل واحد وسمعته سابقاه.
المؤدب سمعته سابقاه والمش مؤدب سمعته سابقاه. صح ولا لا؟ صح ولا لا؟ يا الله يا الله. وانت ست رايه بتسب اعراض؟ انا عمري ما بسب اعراض، انا اللي بشوفه على اليوتيوب، اللي بيطالع على اليوتيوب الكلام اللي طالع. بعدين يا شخيره، ده انت بجحه ام البجحين، انت ست بجحه. ما تطلعي ورينا سحنتك، ما تطلعي ورينا وشك الباهي، ما تطلعي ورينا. ولا مطلع لنا سيد القرني، مطلع لنا القرني. يا شيخ اتكسف على دمك، يا شيخ اختشي. ده انت واحد غيرك تقول لها اقفلي القناه، واحد غيرك تقول لها اقفلي القناه. كفايه انا فضايح كده، لان انت فضحتوا زياده عن اللزوم. يا شيخ عيب، انت اصلا ما تتحسبش راجل على الدوله. الراجل بيبقى ليه كلمه وليه سمعه، بيخاف على سمعته وسمعه مراته، لكن للاسف انت مش خايف على سمعتك، انت خايف على بس، خايف على اللي بيجي. انت خايف على اللي بيجي يا شيخ، بلاش قرف. رجاله ايه؟ صدق ما قالوا رجاله ماتت في الحرب 67، فعلا رجاله ماتت في حرب 67، او اللي اتكسفوا ماتوا. انما للاسف ما عادش فيه كسوف. بلاش قرف. ذنوب بتخلص، ده ذنب الناس يا حلميه، ذنب حلميه وعيالها. يا ظالمه يا ظالمه يا مفتريه، يا اللي ما بتخافيش ربنا. اما ربك لبالمرصاد، كما تدين تدان، كما تدين تدان. تعالي نشوف. صح نسيت، هي زوز، هي زوز العمره اللي انت جايباها لحنان حنونه كبرت الرحيميه، كبرت عيله داوود. انت كنت بتقولي الداعمه ما بتدعمش، الداعمه ما بتديش، الداعمه ده مقابل ايه؟ العمره دي مقابل ايه؟ عشان عملت شغلها كويس، وفت شغلها على كامل وجه. صح؟ امال لما العمره جت على فرح محمد، صح؟ عشان هي كانت بتدي وتحدف، ما شاء الله ما شاء الله، عملت شغلها تمام التمام. وبالذات علا عمل الشغل التمام. ده اقل حاجه العمره، ده اقل حاجه تجي لهم عمره. ده المفروض كان يجي لهم حاجه كبيره غير العمره. يعني ما شاء الله. اشمعنى هما اللي راحوا العمره؟ اشمعنى هما الاتنين راحوا العمره، رايحين عمره والاتنين؟ ازاي؟ ازاي؟ ده محمد متجوز ما شاء الله بقاله كتير. يعني كانت المفروض جايه العمره ليهم، كانت على طول اديتها لهم، كانوا زمانهم راحوا جم كده وشايلين شنط على كتافهم، الهدايا والحاجات الحلوه اللي هيجيبوها يلحقوا. امال فين منى مرات مصطفى؟ وفين نوره اللي كانت لسانها بقي يتدلدل من كتر الزغاريط؟ وفين وفين وفين؟ كله ما راحش. فين الكبير الرحميه بتاعك؟ ما وديتوش عمره ليه؟ ما وديتهمش عمره. ده هم وفوا وكفوا كمان. ده الكبير وفى وكفى. ده كان بيقول ويطلع اللايفات والفيديوهات وبيقول ويعيد في الست وعيالها. ها ازاي دوت قليله عليه العمره؟ العمره تروح حنان وعلا فعلا، لان هم عملوا مجهود جامد جامد جامد، مجهود، وخدوا المقابل، خدوا المقابل عمره. بس عايزه اقول لك العمره دي تعتبر حرام حرام حرام، لانها اتاخدت على حس ناس، ويعلم فلوسها ايه، ويعلم فلوسها ايه. حتى لو كانت من جمعيات خيريه، فلوس جمعيات خيريه دي فلوس ايتام، فلوس ناس ايتام تتاخد راح بيها عمره، دي بتاعت عيال ايتام. فكله حرام في حرام في حرام. صح ولا لا؟ ما كنت بتطلعي تدلدلي في لسانك وتقولي هي ما بتدعمش حد، هي ما بتديش حد. طب اشمعنى بتدي حنان؟ اشمعنى بتدي علا؟ لانهم وفوا وكفوا عشان رضوكي، عشان عرفوا يعملوا الشغل كويس، والشغل اللي عملوه كويس لازم أن ياخدوا المقابل. بس مقابل ايه؟ عمرة مين دي؟ عمرة مين دي؟ عمرة اذا كانت الداعمة ديت بتاعت جمعية خيرية، والفلوس دي بتاعت جمعية خيرية، يعني بتاعت فلوس حرام. والله اعلم وما اخفى كان اخفى. هنشوف المخفي كله، ولسه يا ما هتطلع بلاوي. تعالوا نشوف كده حبايبي قناة كده مهمشة كنا بندعي ليها وبنقول ربنا يشفيها، وما زال انا بدعي الليل كله والفجر الليل كله بقعد ادعي
لكل مريض يشفيه ويشفي كل مريض، يا رب يشفيه ويشفيني ويشفي كل مريض. يا شيخة خافي رب العالمين، يا شيخة خافي. انت عمالة تكتبي على المنتدى، كاتبة عاملة مع المنتدى كله دوت والعيا اللي فيه كده كله، وتقولي اصلك مش الدعاء مش الدعاء مش اللي فيه الواحد مش بيبقى من الدعاء. ما دعيت عليا ليه؟ دعيت عليا ودعيت على الناس كلها ليه؟ وعيال الناس كلها ليه؟ والقنوات وعيال القنوات، يا ما دعيتي. يعني اللي فيكي دوت كان فيكي من الاول. ومش خايفه رب العالمين، ومش خايفه رب العالمين، مش خايفه ان ربنا يمكن انتوا بتتكلمي وبتطلعي الكلام دوت يمكن ربنا يخفس بك الارض عشانك ظالمه، عشانك ظالمه. انت اللي طالعه خايفه عليها دي، اللي طالعه خايفه عليها وعماله تقولي خايفه عليها، اصلك انا طالعه اقول الكلمتين لاني معمول لك حاجه بكماشه. كماشة مين؟ كماشة تكمشي، كماشة تكمشك وتكمش لسانك، كماشة تكمشك. هو مين اللي بيعمل الكماشات دي؟ مش هي اللي كانت تعمل كماشات؟ انت ده انت ربنا هيوديك لغايه فين يا شيخه؟ خافي ربنا يا شيخه، خافي ربنا. اللي انت طالعه خايفه عليها دي ما هنش عليها تحط لك منتدى وتقولوا ادعوا لها. شفت بجاحتكم انتوا بجحين؟ ما هنش عليها تحطوا منتدى على قناتها. واللي انت فيه ده، اللي انت فيه ده بحق لا اله الا الله، دعاء الناس عليك، دعاء الناس عليك، دعاء الناس عليك. اللي انت جالك ده كل الامراض دي كلها دعاء الناس عليك. ولسه انت ما شفتيش حاجه. لما طالعه بس بيقولوا ما بتنطقش، وطالعه بس تكتبي وتقولي اصل هتعمل لها كماشه. هو مين بيعمل كماشات؟ مين اللي بيعمل كماشه؟ الكماشه دي بتعملها هي. احنا ما صدقنا، احنا ما صدقنا الدنيا هديت، صدقنا اللي اخوات بقوا يرجعوا لبعض خلاص وما بقاش في مشاكل، واليوتيوب بدأ يهدى والدنيا بدأت تبقى حلوه. ارحمي ارحمي، بدل ما تقولي كلمه حلوه تقولي هيتعمل عليكي يا فلانه ويا فلتكانه. اعوذ بالله، اعوذ بالله من غضب الله. قسما بالله انت من يومك بت شر، من يومك بت نار، من يومك بت قويه عليك لسان ربنا جعل يخبسهولك كده ويكتمولك، ما يطلعوش ليكي خالص تاني. اعوذ بالله. ابعدي يا شيخه، ابعدي، غوري من الدنيا دي، بلاش قرف، بلاش قرف. ما يمكن ربنا ياخد امانته. هتعملي ايه؟ هتعملي ايه؟ معمول لها مغرز، معمول لها كماشه. كماشه مين؟ هو مين اللي بيعمل مغارز ومين اللي بيعمل كماشات؟ يا شيخه خاف الله، خاف الله. انت المفروض ما تطلعيش خالص. اقعدي مسكي السبحه كده بايدك، يمكن جعل لسانك ينطق، جعلك يشفي عنك، مش جعلك تطلعي بالبتاع. مش مكسوفه على دمك، ده انت ما تعملكيش منتدى. قسما بالله ده انت مش مكسوفه على ما تعملش ليكي منتدى. الناس تدعي لك. اعوذ بالله من غضب الله، اعوذ بالله، ده انا لسه قايمه من النوم. اعوذ بالله. بلاش قرف، بلاش قرف. عليا النعمه انتوا عالم ما عايزين الا خرزانه، خرزانه، وتتمسك لكم وتتلدعوا بيها كلتكم. ان انتوا فعلا عايزين تتربوا من كانكم لسه بادئين من انتوا اطفال. عايزين تتربوا لان انتوا ما تربيتوش اصلا، انتوا ما تربيتوش ولا شفتوا التربيه ابدا. اعوذ بالله، اعوذ بالله منكم ناس، اعوذ بالله. انتوا ايه؟ انتوا ما بتخافوش رب العالمين، ما بتخافوش. ده البني ادم لما بيجيله شويه برد كده ويقول يا رب يا رب يا رب، وبيخاف لو بيعمل حاجه غير تغضب ربنا. انما انتوا ايه؟ اعوذ بالله، اعوذ بالله. الواحد يقول ايه؟ انا لله وانا اليه راجعون. من عمايلكم، من عمايلكم سلطت عليكم، من عمايلكم سلطت عليكم. لا اله الا الله. انا هرد بس كلمتين كده. حد بعت لي كومنت ومسحته وبتتريق عليا وبتقول لي، وانت بتقولي ان انت مش عايشه، انت عايشه في ايجار، وانت اصلا مش عايشه في ايجار، انت عايشه في ملكك، في بيت ملكك كبير كام دور. اعوذ بالله، حاشا لله. يا اختي اطلع لك انا مسحت الكومنت، انا لقيته والله ومسحت. يا اختي امسحها. اوريكي ايه؟ اوريكي العقد بتاع الايجار. احلف لك على مصحف ان انا عايشه في ايجار، والله احلف لك على مصحف. انا جوزي كان راجل غلبان على الله،
كان عايش على الله يومه، وكان غلبان ما معهوش حد، كان غلبان، امه ميته وابوه متجوز غيره راجل غلبان، وعايش في اوضه ابوه مع واحده اللي اتجوزها، وهو عاش مع خالته ربته هو وطفل. يعني ناس غلابه، يعني اتجوزته يعلم الله في حته شقه صغيره. قسما بالله اتجوزته في شقه اوضه وصاله مع مرات ابوه، والشقه اوضتين صغيرين، هو خد اوضه وانا خدت، ومرات ابوه خدت اوضه. قسما بالله العظيم. ولف الوقت ودفعنا فلوس اللي دفعها مرات ابوه للايجار، الخلوه اللي مدفوع زي ما بيقولوا كان 2000 جنيه دفعناه، وخدنا احنا الشقه من صاحب البيت. وهي قالت خدوا الاوضه بس ادفعوا الفلوس اللي انا دفعتها، هو يا عيني ما كانش دافع. جينا سيبنا الشقه دي، كانت المجاري بتضرب فيها تحت، تضرب فيها، كانت في الدور الارضي، بحق لا اله الا الله انا قايمه من النوم ما بكذب. كنا نقعد على الكنبه، حته الكنبه اللي انا قاعده عليها دي قسما بالله نقوم من النوم نقعد المجاري قدامنا كده بتاعت البيت، قاعده في الصاله، حته صاله ضيقه. لما لف الوقت بينا والراجل جه عمل عمليه، عمل حادثه، وكل اللي يجي ما كناش لاقيين كرسي الناس تقعد عليه في الصاله ضيقه. كسفت، هو راح قال لي تعالي نطلع من الشقه دي نشوف شقه. شفنا شقه بايجار غالي، اللي هي حاليا انا قاعده فيها، اللي انا قاعده فيها دي عقد مفتوح، وايجارها كان اضعاف الاضعاف عن الشقه الثانيه. وقال لي مش مشكله انا هشتغل ونسدد من الايجار من الشغل بتاعي. بحق لا اله الا الله الشقه ايجار، الشقه ايجار. اجيب لك يا ستي اللي بتتكلمي صاحبه البيت تقول لك، تقعد وتقول لك الشقه ايجار متاجراها مني الست، بس ما ينفعش عمري لان الست ديت يعني عيبه. خدت فيها ما كملش فيها شهرين الشقه دي، كانت قلق طفله، شهرين يا ست يا اللي بتغلطي، وتوفى. قلت ادور على شقه تاني ايجارها اقل. طب اعمل ايه؟ مكان قعدت فيه شقه شباك في الصاله وشباك في الاوضه التانيه، لا كان فيها شبابيك خالص ولا هوا خالص ولا نور خالص، وقعدت بعيالي. اروح فين؟ انا ما بكدبش. اكدب ليه؟ اطلع لك العقد، اطلع لك العقد هتقولوا شحاته بتشحت، والله هتقولوا شحاته. بحق لا اله الا الله كل اللي على اليوتيوب معاهم بيوت ملك وشقق تمليك. بحق لا اله الا الله اللي معايا الشقه ايجار، قسما بالله شقتي ايجار، قسما بالله شقتي ايجار. ما سابليش حاجه الراجل، ما سابليش حاجه، اللي هي حته الشقه الايجار، والمحفظه بتاعته كانت فاضيه. المحفظه بتاعته سابها فاضيه، حتى المحفظه سابها فاضيه، والله العظيم ساب المحفظه فاضيه وراح في غيبوبه ومات. يا مفتريه اللي بتقولي لي ان انا بكذب ومعايا عماره ولا معايا بيت. يا الله كرمني ربنا ويديني ربنا، الحمد لله على النعمه. يا ست عيب عليكي، شوفي الناس اللي قدامك دي ايه، حرام عليكي لما تقولي ان انا بكذب. انا عمري ما اكذب، ده انا حتى الكذب ده بالذات انا بكره الكذاب. تيجي تقولي عليا انا كذابه؟ هكذب ليه؟ انا لو معايا ملك زي ما بتقولي مش هقعد على كنبه بقالها معايا 28 سنه من يوم ما اتجوزت، قاعده على الكنبه دي، ومعايا الكنبه دي وجيت بيها هنا وايه قاعده عليها. والله كنبه خشب، والله كنبه بلدي هي اللي معايا وقاعده عليها. انا حتى عشان اغير الخلفيه بتاعت الصوره بتاعت الفيديو مش عارفه اغيرها، اروح فين واغيرها؟ قبل ما تغلطوا في الناس تحاسبوا، قبل ما تعرفوا الناس اللي بتغلطوا فيها دي حرام عليكم. مش جاعل انت اللي عندك ورث وعندك دوت ما يجعلكيش تتأني بيه، وانا جاعل ربنا يديني من عنده ان شاء الله حته اوضه ملكي. الحمد لله ربنا هيرد عليك ان شاء الله، وانا هكون احسن منك وهيديني ويرضيني يا رب اديني وراضيني يا رب. بحق لا اله الا الله انا قايمه من النوم يا ناس، والله قايمه اديني قاعده بعمل الفيديو، حرام
كفاياكم ظلم في خلق الله، حرام كفاياكم ظلم، حرام. بصوا في البني ادم اللي قدامكم ده، بصوا فيه قاعد ازاي، بصوا فيه قاعد ازاي. ده انا مش قادره احط ظهري، ده انا ظهري نار قايده من كتر ما بعمل اللايفات، مش قادره. هعمل ايه؟ هعمل ايه؟ حرام عليكم، وارحموا ما في الارض يرحمكم ما في السماء. كفايه كفايه كده، كفايه ظلم، كفايه ظلم في خلق الله، كفايه ظلم. تدخلي تحط الكومنت وتقولي انا كدابه وانا مش كدابه، انا عمري ما بكذب، انا عمري ما اكذب. هكذب عشان ايه؟ هكذب عشان ايه؟ ده منظر واحده كنبه بلدي اهي، كنبه بلدي اهي، ده منظر واحده معايا ملك. انا لو معايا ملك مش هطلع على القناه، مش هعمل قناه ولا يبقى منظر كنبتي كده. على الاقل اجيب لي انتري ولا اجيب لي ركنه زي اللي بيجيبوا ركن. يا مره يا كدابه، خافي رب العالمين، مش مسامحاكي، صدقيني مش مسامحاكي، مش مسامحك اللي قلتي عليا ان انا معايا ملك وانت كدابه، وانا مش كدابه والله، والله ما كدابه، والله ما كدابه. الحمد لله، الحمد لله. انا لو كدابه ربنا يخرسني، يقطع لساني، يشيل لساني، انا لو بكذب. كفايه يا حبايبي الفيديو كده عشان ما يطولش عليكم. ويا حبايبي محدش نستني في الاشتراك، ما اشتركش في قناتي يحط فعل زر الجرس عشان يجيله كل جديد من الست راوية. والكومنتاتكم الحلوه ولايكاتكم الحلوه، ربنا يسعدكم، مشاهداتكم الحلوه يا رب يكفيكم شر طريقكم، شر المستخبي، ويسعدكم باولادكم ويكبر بخاطركم، اللهم امين يا رب. نهاركم ابيض يا حبايبي، السلام عليكم.